نحييكم أينما كنتم على امتداد بثنا، ونحن نجلس معكم في هذه الدقائق والرقائق التي يصطحبنا فيها بحول الله كل من الشيخين الكريمين العزيزين فضيلة البروفيسور يسري سعد عبد الله الأستاذ بجامعة أم درمان الإسلامية. مرحبا بك فضيلة البروفيسور. مرحبا مرحبا أخينا يوسف الأستاذ، ومرحبا بأسرة البرنامج، ومرحبا بالسادة المشاهدين. كما نرحب كثيرا بفضيلة الشيخ ياسين محمد طه المحاضر بجامعة أم درمان الإسلامية وعضو مجلس الدعوة بولاية الخرطوم. مرحبا بك فضيلة الشيخ. مرحبا أخينا أستاذ يوسف، ولك وللمشاهدين أكرم تحية. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. وسنتحدث بحول الله مشاهدينا الكرام في هذه الدقائق والرقائق لنستجلي معنا خلق من أكرم الأخلاق وفضيلة من أفضل الفضائل، ألا وهي فضيلة الإصلاح بين الناس. هذا الخلق الذي لو تخلق به الناس جميعا وانتهت كل المشاكل التي نراها الآن في العالم الإسلامي بأجمعه، حيث أن القرآن الكريم أمر بذلك، وأن السنة النبوية المطهرة أمرت كذلك بالإصلاح بين الناس، وأن نبل الأخلاق يأمر بذلك. ولنعرف المزيد عن الإصلاح بين الناس فضيلة البروفيسور يسري، ماذا نعني بالإصلاح بين الناس؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وصفوة المرسلين وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم، سيد المصلحين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالإصلاح بين الناس هو السعي لإزالة الخصومة الواقعة بين الناس. هناك ركن يقوم عليه أمر الإصلاح، وهو أن هناك خصومة واقعة بين طرفين، فيسعى الإنسان إلى إزالة هذه الخصومة وتهدئة النفوس، فهذا يسمى إصلاح. ويكفي في الإصلاح أنه جمعت فيه الفضائل. يقول العارف بالله: إن الفضائل كلها لو جمعت، إن الفضائل كلها لو أحصيت رجعت بأجمعها إلى أمرين: تعظيم أمر الله جل جلاله، والسعي في إصلاح ذات البين. هذه كل الفضائل تجمع في هذين الأمرين: تعظيم أمر الله جل جلاله اشتمل على جميع أحكام الشريعة، تعظيم أمر الله امتثالا للأوامر واجتنابا للنواهي، وهذا هو التقوى بعينه. والسعي في إصلاح ذات البين لما ورد في هذا الخلق من نصوص تحض على أن يقوم الناس ومن تأهل منهم لأداء هذا الواجب أن يسعى فورا لأداء هذا الواجب. قال الله عز وجل: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وقال عز وجل: وأصلحوا ذات بينكم. وقال تعالى: والصلح خير. وهذا كله يصب في أن هذا الخلق أمر من الأشياء التي تحض عليها الشريعة ويسعى وينبغي أن ينهض لها الناس. ولكن من الأهمية بمكان أن تتوفر في المصلح أهلية الإصلاح، وإلا لكان ما يفسده أكثر مما يصلحه. ليس كل الناس مؤهلا للإصلاح بين الناس، كما أنه ليس كل الناس مؤهلا للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. والنماذج في السنة النبوية كثيرة، ولنا أن نأخذ نموذجا قوليا يبيح أمرا من الأمور التي هي في أصلها محرمة، رخصت لأجل هذا المعنى العظيم. نعم. قال صلى الله عليه وسلم: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. أي أن الكذب من المسائل التي رخص فيها استثنائيا في هذه النقطة، وهو الإصلاح بين الناس. أن يأتي المصلح لكلا المتخاصمين فينمي أي ينقل. نعم. هناك فرق بين نمى ونمى. نمام ينقل السوء والشر. نعم. ونمى بدون تشديد نقل الخير. فنقل الخير ولو لم يكن الأمر واقعا
من أجل الإصلاح بين الناس، هذا من ضمن الأمور التي أباحتها الشريعة نظرا لهذه الضرورة، ضرورة الإصلاح نعم بين الناس. نعم حقا يعني فضيلة الشيخ ياسين، الإصلاح بين الناس لأهميته أبيح فيه حتى الكذب، يعني ولكن قد يكون ذلك بشروط، يعني أبيح فيه حتى الكذب لكي أصلح بين اثنين. ممكن أن أكذب فأقول فلان يعني يرى فيك ويقول فيك الخير وأنت من أفضل الناس وهكذا. هذا يدل على أن الإصلاح بين الناس مهم جدا، ولأهميته كذلك واقع المسلمين المعاش الآن أنهم عندما تركوا الإصلاح فيما بينهم ساءت حالهم في مختلف أصقاع الأمة الإسلامية، فنجد الحروب والمشاكل والفتن والإحن والمحن. فيعني ما هي أهمية الإصلاح بين الناس؟ بسم الله الرحمن الرحيم، وبه الإعانة بدءا وختما، وصلى الله على سيدنا محمد ذاتا ووصفا واسما. لكم مزيد الترحيب ولائق الثناء. هذا الأمر باعتبار أنه وصلة بين العباد، لو لم يتواصلوا بهذا الخلق ولو لم يصطلحوا على مبدأ من مبادئ المعاملة الكريمة سيتعسر عليهم المعايشة والمسايرة لأحوال الدنيا. ومن بديع استهلال القرآن الكريم ومعالجته لقضايا لا يتأتى معالجتها إلا من خلال هذا الوحي المصان، لما وقع أول لقاء بين أهل الكفر من قريش وأهل مكة وبين النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام في بدر، غنم المسلمون غنيمة كبيرة، فسألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن حكم هذه الغنائم، ولذلك نزلت سورة الأنفال مصدرة بهذا الاستهلال: يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. هذه إجابة كلية، الأنفال لله والرسول، لله ملكا وخلقا وحكما، وللنبي تصريفا وبيانا. انظر كمال الإجابة دي ما جاءت إلا عند قوله تبارك وتعالى بعد أكثر من لوحين، في قوله تبارك وتعالى: واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه إلى آخر البيان. الآيات فيها مواضع في النصف ما بين إجابة السؤال الأول وتفريع الحكم وتفصيله جاء فيها الأمر من الله تبارك وتعالى بهذا المعنى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. وباعتبار محور حديثنا الآن الإصلاح، فإنه لو لم يتحقق الإصلاح بين الناس في ذلك العصر النبوي لما تقبلوا حتى مسألة القسمة الإلهية، وهذه مناقضة للعبودية مخرجة عن الدين. يعني ارتبط أمر الله تبارك وتعالى واستجابة المسلمين لقبول حكم الله بإصلاح ذات بينهم، وبإصلاح ذات البين الإنسان يحب لأخيه الخير، وبإصلاح ذات البين تزول الخصومات بين الناس، وبإصلاح ذات البين يحصل إنماء روح التعاون بين الناس، وبإصلاح ذات البين يتناسى الإنسان المرارات التي سبقت له من قبل الآخرين وإن كانوا في فترة من فترات الدنيا أعداء، ويؤلف الله تبارك وتعالى بين قلوبهم. فهو معنى كبير جدا جدا، وكطريفة أو ملاحظة دقيقة جدا جدا: ما الذي يميز الإنسان عن غيره من جنس الحيوان؟ عقله. يتكامل العقل في الإنسان في تفعيل هذا المعنى حينما يسعى إلى الإصلاح. أما إذا كان هو حريص على المنازعة وعلى البعد وعلى الشقاق وعلى الانتهاك فهو أشبه بالحيوان، تسوقه الغريزة ويقتاده الطمع فلا يراعي إصلاحا في المجتمع. نعم، كما ذكرت فضيلة الشيخ ياسين، كان ما تريد أن تشير إلى أن الآيات التي يعني بوين فيها تقسيم الغنائم وما إلى ذلك إنما سبق التقسيم هذا بالتربية. نعم، أن الله سبحانه وتعالى يعني أتى بآيات يربي بها الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم وعنا بهم، ثم بعد ذلك قسمت، يعني علمهم كيف تقسم الغنائم. هذا أيضا دلالة على أن إصلاح ذات البين أهم من أي شيء، وأنه هو الركيزة التي يقوم عليها المجتمع الإسلامي أينما كان وكيفما كان.
ويعني التربية هذه فضيلة البروفيسور يسري، نحن يعني للأسف يعني كثير من المشاكل وكثير من الأشياء التي تحدث في نفسيات الأبناء والبنات إنما تكون بسبب التربية. فقد ينشأ الولد أو البنت شريرا أو شريرة يعني، أو أنه أنانيا، أو أنه مثار للمشاكل، يثير المشاكل في مجتمعه عندما يكبر، يثير في المؤسسة التي يعمل فيها. كل ذلك لعله يرجع إلى التربية بالأساس. يعني كثير من الآباء نجدهم يفرقون بين أبنائهم وبناتهم، وكثير منهم لا يعدلون بينهم ولا يصلحون بينهم. فما هي يعني أهمية التربية في زرع هذا الخلق، هو خلق الإصلاح بين الناس؟ رحم الله والدا أعان ولده على بره كما ورد في الحديث. الحديث يشير إلى أن الوالد له دور في تنمية خلق البر عند ولده. نعم. أولا إحسان اختيار الأم، ثانيا إطعامه من الحلال، ثالثا الرقابة عليه في جميع شؤونه، فلا يترك له المجال متسعا حتى يفعل ويقول ما يريد، الرقابة عليه حتى في ذهابه وفي رجوعه. هذه كلها مسؤوليات منوطة بالآباء والمربين إذا ما أرادوا أن يجنوا ثمارا طيبة لهؤلاء الأولاد. ولنا فيما تبقى من زمن أن نستعرض أهمية دور المصلح في الإصلاح بين الناس. لو لم يكن المصلح كما قلنا سابقا على قدر من العلم والتقوى ومحبة والخلوص والنصح في هذه النصيحة وفي هذا الإصلاح، لا يتأتى منه الثمرة المرجوة. قال الله تعالى: إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. لا بد من النية، لا بد من خلوص العزم، أنه يريد الإصلاح مخلصا لوجه الله مع توفر الآلات، ليس مجرد نية عارية عن الآلات التي يحتاجها الناصح أو المصلح. ولنا نموذج في الإصلاح بين الزوجين من واقع هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحديث متفق عليه من حديث سهل بن سعد. جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيت ابنته فاطمة فلم يجد عليا، وقد كان بين فاطمة وعلي مغاضبة، فخرج علي وذهب إلى المسجد، فسأل النبي عنه فقيل له إنه قد جاء إلى المسجد. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد سيدنا عليا مضجعا على الأرض وقد امتلأ ظهره بالتراب، فما كان من النبي إلا أن نفض عنه التراب وقال له: قم أبا تراب، يمازحه مزاحا وملاطفة. هذا الحديث استنبط منه العلماء فوائد كثيرة جدا. أولا، جواز حضور والد المرأة إلى بيتها من غير إذن الزوج، لا مانع. نعم. الأمر الثاني، لما علم النبي أن هناك مغاضبة بين علي وفاطمة، سيدنا علي خرج من البيت. الزوج إذا احتد النقاش بينه وبين الزوجة أسلم الأمور أن يخرج، نعم، حتى لا يعني يجد الشيطان ضالته. نعم، في هذه الفرصة يخرج حتى يلين الجو وتتلطف النفوس ثم يعود. الأمر الثالث، لم يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة عن سبب الخلاف. الأمر الرابع، هو والد المرأة ذهب لزوجها. هل ذهب ليعنفه وذهب ليهينه كما يحصل الآن؟ أبدا، ذهب ليلاطفه. وجده مضجعا على الأرض فنفض عنه التراب وقال له: قم أبا تراب، حتى أن عليا رضي الله عنه يحب هذه الكنية أكثر من اسمه، لأجل ما كنه بها رسول الله من واقع حاله الذي وجده فيه. لم يعنفه وما سأله حتى عن سبب الخلاف، وانتهى الأمر على ذلك. ما كان من سيدنا علي إلا أن رجع إلى بيته وكأن لم يكن شيء. وهذا كله يدل على أن دور المصلح من الأهمية بمكان، لا يسأل عن سبب الخلاف لأجل أن لا يثير النفوس. نعم. فالنفوس كلما تذكرت الأسباب هاجت وصعب الأمر. وفي ذلك ستر على المخطئ وتجاوز عليه، لا سيما يتضح هذا الأمر في موقف سيدنا يوسف: وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو. سيدنا يوسف لم يذكر خروجه من الجب، ذكر خروجه من السجن،
لماذا لم يذكر خروجه من الجب؟ لأنه لو قال وقد أحسن به أخرجني من الجب أولا ومن السجن ثانيا لكان هذا تعييرا لإخوته، وهذا المقام مقام صفح ومقام عفو، ومقام الصفح يقتضي تناسي الماضي ما حدث. نعم. نعم. نعم، جزاك الله خير فضيلة البروفيسور يسري على هذه المعاني الدقيقة والرقيقة واللطيفة والشفيفة التي اقتبستها واستنبطتها لنا من هذه القصص. فضيلة الشيخ ياسين، لعل الزمن يعني يداهمنا، فلو يعني ذكرت لنا أيضا بعض الأمثلة عن التناصح أو تحديدا الصلح بين الناس، لأن الصلح بين الناس إنما هو نوع من النصيحة. هو الإصلاح كما تفضلت هو من قبيل النصح ومن باب سلامة ومعافاة المجتمع. يقع الخصام بين الناس فيتغاضب الناس، ولضرورة الأمر أذن الشرع في الابتعاد والانزواء إلى ما سماه هجرا 3 ليال ونحو ذلك. نعم. إلا ما كان باعتبارات أخرى يمكن أن يستمر 3 ليالي بضوابط فقهية ونحوها، لكن الشاهد كحكم عام أنه بعد الأيام ال3 هذه أفضل أن يعالج الناس المسألة بالإصلاح والمبادرة. الأفضلية تعود لمن يفتح باب الإصلاح. قال وخيرهم الذي يبدأ بالسلام. يعني الإنسان الذي يكون عنده دوافع بتاعت إصلاح وروح بتاعت مبادرة هذا نال الفضل على غيره. نعم. إذن فكل حريص على إصلاح ما بينه وبين العباد، إن كان إما بقبول أعذارهم أو بمبادرتهم بفتح باب الوداد ونحو ذلك، هذا حاز الفضيلة على غيره. نعم. وكل منكد لا يقبل عذرا ولا يفتح بابا للإصلاح ولا يعين على فتحه هو قد صد بابا واسعا من باب الإسلام، كون أن يصلح بين العباد. وفي حديث عنده شاهد وفي الحديث طول. نعم. أن رجلا تحمل حمالة يعني في إصلاح ما بين الناس، تحمل الحمالة دي إنه ملتزم لناس فلان بكذا وملتزم لناس فلان بكذا، ولا سيما قد تكون في الحروب والقتال ونحو ذلك، الديات وإلى آخره، توفير مطالب. فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله، فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم وذكر له أن السؤال الطلب بتاع المال والاستكثار إن كان من متبرعين أو من دولة معينة أو من دولة مانحة أو من ميزانية الدولة أو نحو ذلك، ذكر النبي صلى الله عليه وسلم إنه عنده ضوابط وعنده ضرورات، أنه لا يجوز ذلك إلا عن حوج إنسان فقير. نعم. فيقول أنه ده واحد من المستحقين. قال وفي الجانب اللي يخص الرجل في شاهد حاله قال له وإلا من تحمل حمالة، يعني زول مبدأه كان ها هنا إنه يتحمل هذه الحمالات لأجل أن يصلح بين الناس، لا تكثيرا في الوجاهة ولا يعني تطريبا بالمسمى، وإنما تقربا لله تبارك وتعالى. فمسألة الإصلاح بين الناس إن كانوا أفرادا، مجتمعات، قبائل، دول، شعوب، كلها تنصف في هذا المعنى. نعم. والله حقيقة يعني أمتعتمانا أيها الشيخين الجليلين بهذا الحديث. والإصلاح بين الناس لو أن الناس مارسوه كما ينبغي لانتهت كثير من الحروب ومن المشاكل ومما يحدث الآن بين الناس. ختاما يعني نتقدم إليكم وبجزيل الشكر، جزاكم الله عنا كل خير. وجزاكم جميعا. كما نتحول بشكري إليكم مشاهدينا الكرام حتى نلتقيكم في سانحة أخرى من دقائق ورقائق. نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.